السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Riyad Mustafa. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا واحد تيست دياغنوستيك ديال الاولى باك سيونس مات، بروميير باك سيونس مات، وحتى بالنسبة للسيونس اكسبيريمونتال يمكن لهم يستافدوا من هذا لو تيست. غادي ندير ليه الكوريكسيون، غير هما الكوريكسيون اللي غادي نعطيها انا غادي نعطيهم شويه اون ديتاي، داكوغ، باش تفهموا كيفاش جاوبنا. داكوغ، غادي نمشي للكيسيون 1. Donc, بالنسبة للكيسيون 1, soit le polynôme P de x égale à x facteur x au carré moins x plus 2 facteur x au carré plus 1. Alors, خاصني نختار واحد لو شوا parmi هادو. انا لو شوا اللي غادي نختار هو هذا، غنكوشي هنا لانه قال لي في لا ريبونس كوشي لا بون ريبونس. وهادشي اللي مطلوب منكم نتوما في الا تعطاكم شي اكزامان بحال هكا تكوشي. غير انا غادي نشرح علاش كوشيت هادي. داكوغ، هنا بالنسبه لهاد البولينوم مكتوبه على شكل برودوي. عندنا هادي راه ممكن نعتبرها بولينوم بروميير دوغري، هادي بولينوم دوزيام دوغري، وهادي اللي كاين هنا داخل هاد القواس بولينوم دو دوزيام دوغري. داكوغ، عندنا واحد القاعده شنو تتقول؟ الدوغري ديال البرودوي ديال لي بولينوم شنو تيساوي؟ كيساوي لا سوم ديال لي دوغري ديال لي بولينوم. سا فو دير بحال هنا عندنا مثلا 3 بولينوم. الا بغيت نحسب الدوغري ديال 3 بولينوم افترضوا عندي بي فوا كيو مثلا فوا ار. ملي تيكون عندنا هاد البرودوي الدوغري ديال واحد البرودوي ديال لي بولينوم كنحول هاد البرودوي لا سوم. دونك شنو يولي عندي؟ الدوغري ديال البولينوم الاولى قاعده بلس الدوغري ديال البولينوم الثانيه بلس الدوغري ديال البولينوم الثالثه. وتتبقى صحيحه حتى الا كان عندنا بزاف ديال لي بولينوم. المهم يكون برودوي. اذا هذا البرودوي ديما كنحولوا لا سوم. صافي مزيان. هادشي اللي غادي نطبقو هنايا. هنا الدوغري ديال بي راه هو الدوغري ديال هاد البرودوي كامل، وبالتالي راه يكون هو الدوغري ديال هاد البولينوم زائد الدوغري ديال هاد البولينوم زائد الدوغري ديال البولينوم. هاد الدوغري ديال هاد البولينوم سي 1 بلس الدوغري ديال هادي سي 2 وهادي الدوغري ديال 2. دونك شنو يولي عندنا؟ 1 زائد 2 زائد 2 راه هي 5. الدوغري ديال البولينوم كيفاش تنحدوه؟ مثلا بحال هاد البولينوم هادي كنمشي نقلب على ليكسبوزون، هذاك الاس ديال اكس اكبر اس هو هذا بلي غون اكسبوزون. هنا راه هو 2، دونك هادي راه بولينوم دو دوزيام دوغري، هادي تاهي بولينوم دو دوزيام دوغري، هادي راه بحال عندنا اكس على بويسونس 1، هادي بولينوم دو بروميير دوغري. الا جمعنا هاد لي دوغري غادي نلقاو 5. تنكونوا جاوب على الكيسيون الاولى. بالنسبه للكيسيون الثانيه، parmi les fonctions suivantes déterminer celle qui est un polynôme. عندنا هادي هي البولينوم. علاش هادو ماشي بولينوم؟ بعدا هاد لي فونكسيون كلهم الا خدينا مثال مثلا ديال هاد الفونكسيون راه هي عاطينا لينا بهاد الشكل، ونقدروا نكتبوها كوم سا جي دو اكس ايغال هادشي اللي عندنا جي ديال اكس ايغال هاد ليكسبريسيون. دونك الا بغينا نكتبوها باختصار تنكتبوها هاك. هضرت على هاد الفونكسيون بنفس الطريقه. هاد لي زوتر فونكسيون نقدروا نكتبوهم على هاد الشكل، بحال مثلا هادي نقدر نكتب هاك اف دو اكس ايغال اكس على بويسون 3 بلس 4 لا فالور سو اكس. بالنسبه لهاد اش نقدر نكتب هاك اش دو اكس ايغال 5 راسين 3. داكوغ، دونك حنا بالنسبه لهاد لي بولينوم كلهم او هاد لي فونكسيون كلهم هادي هي الوحيده اللي نقدر نسميها بولينوم، اللي هي هادي فوالا اش. هادو علاش ما تنقدروا نسميو بولينوم؟ لانه هادي هنايا تيبان لي اكس كاين في المقام، اللي هي هادي اكس ما خصوش يكون في المقام بالنسبه للبولينوم. وبالنسبه لهادي عندنا لا فالو ابسولي، ما خاصش اكس يكون داخل فالو ابسولي. ملي تكون عندنا شي اكسبرسيون كتشوف بولينوم و اكس كاينه داخل فالو ابسولي راه هاد الفونكسيون ما نقدروش نسموها بولينوم. اما هادي كاين اللي غادي تسال كيفاش هادي بولينوم؟ هادي راه بولينوم ولكن كنسموها واحد الكا بارتيكولي ديال لي بولينوم. هادي كتسمى بولينوم كونستانت، حدوديه ثابته. كاع لي بولينوم اللي تيتكتبوا بصفه عامه اش لي اكس كتساوي عدد، هادي كنسمى بولينوم كونستانت. اش دو اكس ولا بي دو اكس ولا كيو دو اكس ولا جي دو اكس، المهم ملي تيكون هنا غير عدد هادي راه تنسموها بولينوم كونستانت. داكوغ سي بيان. On passe à la troisième question. Si le trinôme شنو هو؟ بولينوم اللي تتكون دو دوزيام دوغري. on va dire un polynôme de deuxième degré. alors علاش؟ لان l'exposant هنا سي 2 هو le plus grand exposant possède deux racines distinctes. alors voilà. شنو تنقصد ب le trinôme possède deux racines؟ ça veut dire هادي الا رجعنا équation.
إلا رجعنا إيكواسيون كوم سا أ إكس أو كاري زائد بي إكس مثلا كوم سا إيكال زيرو. ما عنديش هنا إيكواسيون، عندنا بولينوم. راه تنقول هاد البولينوم عندها دو غاسين ديستانك. شنو تتعني؟ أنه هادي إلا رجعت بهاد الشكل هاك إيكواسيون راه تيكون عندها دو سوليسيون. داكوغ، دو سوليسيون ديستانك بيان سور. قال لي الا كانت هذه عندها دو سوليسيون ديستانكت الوغ حتى هاد التخينوم الاخرى اللي نقدروا حتى هي نكتبوها سو فورم ديال واحد ليكواسيون حتى هي يكون عندها واش دو غاسين ولا ان سول غاسين ولا كون غاسين. انا غادي نمشي للمعطيات. قال لي سي لو تخينوم، دونك هذه بحال لي دوني، هذاكشي اللي تابع هاد سي نعتبر هذه دي دوني. دونك ملي تنقول هادي ادمي بوسيد دو غاسين ديستانك سافو دير هاد ليكواسيون عندها دو غاسين. ولا كانت هاد ليكواسيون عندها دو غاسين اوتوماتيكمون دلتا اللي هو الديسكريمينون اللي كيساوي بي او كاري موان 4 اسي غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. هادشي دابخي لي دوني. الا كان هادي عندها دو غاسين دونك دلتا خصو يكون كبر من زيرو. دلتا شنو تيساوي؟ هاد ليكسبريسيون مزيان. الوغ قال لي هاد التخينوم الا توفرت عندنا هاد الحاله هادي الوغ يمكن لي نقولوا عندنا هاد التخينوم اللي نقدر نرجعها ايكواسيون سي اكس او كاري بلس بي اكس بلس ا ايكال زيرو. حتى هي غادي يكون عندها بوتيتر دو سوليسيون. لا سوليسيون انا غادي نقول دو سوليسيون، خصني نشرح علاش. لانه الا كانت هادي رديت ملي غادي نردها ايكواسيون نمشي نحسب دلتا، شنو غادي نلقى دلتا كيساوي هاد العدد المضروب في اكس عندنا كنسمو بي او كاري موان 4 فوا سي فوا ا، يعني سي ا. سي ا نقدر نكتبها هي ا سي. ملي تنحسب دلتا ديال هاد ليكواسيون كنلقاه كيشبه دلتا ديال هاد ليكواسيون، لانه هاد الاعداد اللي كاينه راه هما نفسهم، غير الاختلاف اللي كاين هو سي كانت هنا ولات هنا و ا كانت هنا ولات هنا. انا ملي جيت نحسب دلتا لقيت دلتا خرجت لي بحال دلتا ديال القبيله، خلي زيكواسيون تيبانو مختلفين ولكن خرجت لينا نفس دلتا، يعني نفس الاعداد نفس هاد لي كوفيسيون اللي كاينين هنايا هما اللي خرجوا ليا هنا وهنا. دونك مادام هادي لقيتها في المعطيات كبر من زيرو دونك حتى هادي تكون كبر من زيرو، وبالتالي الا كانت كبر من زيرو اذا هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون، بمعنى ان هاد التخينوم راه يكون عنده دو غاسين. اي دونك هذا الجواب هو صحيح. غادي نمشيو دابا للكيسيون 4. عطينا بولينوم بي دو اكس شحال تساوي، وقال لي ليكواسيون بي دو اكس ايكال زيرو ادمي دو سوليسيون. حنا نتاكدو غنمشي نحل هاد ليكواسيون هادي بي دو اكس نديرها ايكال زيرو. صافي دير غنمشي نعوض بي دو اكس هاهي فين هي اكس او كاري بلس اكس بلس 4 ايكال زيرو. دلتا دونك سي بي او كاري موان 4 اسي. بي راه هي هنايا واحد موان 4 فوا ا هنا راه هي واحد فوا سي هنا راه هي 4 تولي واحد ناقص 16 كتساوي ناقص 15 صغار من زيرو. اذا هنا في هاد الحاله ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون. اذا نجي هنا ندير واحد الكروه هنايا. داكوغ سي بون. غادي نمشي للكيسيون 5. Si x et x2 sont les racines du trinôme عطينا polynôme de deuxième degré, alors هاد لي راسين لا سوم ديالهم هنا عاطين شنو تيساوي، البرودوي ديالهم هنا شنو تيساوي، وبنفس الطريقه في بي و سي غير هما لي ريزولتا مختلفين. حنا خصنا نختاروا البون شوا. انا ملي تنقول هاد التخينوم عندها دو راسين سافو دير هاد ليكواسيون هادي اكس او كاري موان 2020 اكس بلس 2021 هنا تيهضروا على بولينوم. تنقول عندها دو غاسين سافو دير هاد ليكواسيون هادي عندها دو سوليسيون. هذا هو المعنى ديالها الا رجعنا للكور ديالنا ديال لي بولينوم. ملي تنقول هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون سمينا واحد اكس 1 واحد اكس 2. عندنا واحد القاعده كتعلق بلا سوم ديال هاد لي سوليسيون بالبرودوي ديالهم. لا سوم شنو تيساوي؟ عندنا قاعده هادي الا كنت عارف هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون هادوك لي دو سوليسيون لا سوم ديالهم ديما كيساوي ناقص بي على ا. بي شناهي؟ بي راه هو هاد العدد اللي مضروب في اكس اللي هو ناقص 2020 و ا راه هو هاد العدد اللي تيكون هنا مضروب في اكس وكاري. دونك تولي ناقص 2020 مع هاد ناقص تولي هي 2020 على هاد واحد دونك 2020. وبالنسبه للبرودوي x1 فوا x2 كتساوي سي على ا. سي ديما هو هاد العدد اللي كان ا هو هاد دونك كتكون
2021 sur 1 راهي 2021. دونك فينا المعلومة أو فينا لو شوا اللي فيه لا سوم تيساوي هذا و برودوي كيساوي هذا. عندنا راه هو البخومي. دونك لا سوم 2020 هادشي اللي لقيت، وبالنسبة للبرودوي 2021 هادشي اللي لقينا. تري بيان. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي الكيستيون واحدة أخرى اللي هي كيستيون 6. عطيني لونسومبل دو سوليسيون دو ليكواسيون. لونسومبل دو سوليسيون يعني لي سوليسيون ديال ليكواسيون. عطاونا هادو كاملين. دونك أنا شنو غادي ندير؟ هنا عندي الاختيار، إما نمشي نحل ليكواسيون بدلتا، أولا نمشي ناخد هادوك لي سوليسيون نعوضهم نشوف فين هو هادوك السوليسيون اللي تيفيريفيو ليا هاديك ليكواسيون، نبدا نعوض. داكوغ. فوالا. دونك نقدر انا شنو غادي نديرو دلتا حنا باش تبان لي الامور كلير. موان اكس موان 3 ايكال 0. دونك دلتا ايكال بي او كاري موان 4 ا سي. بالنسبة لبي دونك راه هنا راهي ناقص واحد، هي بين قوسين او كاري ناقص 4 في 10 اللي هي ا في ناقص 3. دونك غتولي هنا واحد، هنا تولي ناقص 4 في 10 هي ناقص 40، وناقص 40 في ناقص 3 هي زائد 120. داكوغ. دونك غتولي 121. دونك أنا دلتا كبر من زيرو، دونك ليكواسيون غادي يكون عندها دو سوليسيون. السوليسيون الأولى إكس أنا شنو تساوي ناقص بي بلوس راسين ديال دلتا على 2 نعوضو ناقص بي. بي راهي ناقص واحد، بعد ناقص تولي ناقص واحد هي واحد، زائد الغاسين ديال 121 راهي 11 كتبوها ديريكت، وعندنا 2 فوا ا هنا راهي 10، 2 فوا 10 سي 20. دونك اش تولي عندي هنايا واحد زائد 11 هي 12، و 12 على 20 نقدروا نديرو الاختزال. هنا هادي راهي 4 فوا 3 وهادي 4 فوا 5، واحد 4 غتمشي مع 4 غتبقى ليا 3 سور 5. بالنسبة ل x2 دو ميم فاسون ناقص بي موان غاسين دلتا سور 2 اش تولي عندي؟ نعوضو عاوتاني بنفس الطريقة، تولي واحد ناقص غاسين ديال 121 هي 11 على 2 فوا ا راهي 20 تولي موان 10 سور 20. غادي ندير لو ريدكسيون تاع 10 نختزلو ب10 تبقى ليا ناقص واحد الفوق على جوج. داكوغ. وبالتالي السوليسيون شناهي؟ راهي ناقص واحد على جوج 3 على 5. فينا لو شوا اللي فيه هاد السوليسيون هذا نقلبو عليه، ناقص واحد على جوج 3 على 5. دونك هو دونك كنجاوب. داكوغ. كنمشي عاوتاني 7 لونسومبل دي سوليسيون دو ليكواسيون على اي. عطينا دي شوا غادي نخدمو هادي تاهي. فوالا. دونك نكتب ليكواسيون. عندنا 3x موان 4. هنا خصنا نردو البال لأنو عندنا 4 جوج ديال لي فالور ابسولي، و فالور ابسولي وسط منهم فالور ابسولي، دونك خصنا نرد البال. هنا غنطبق هادي بحال اللي عندنا هاد ليكريتور، بحال عندنا غير فالور ابسولي وحده. باردون هنا ايكال ملي تتكون لا فالور ابسولي ديال اكس كتساوي واحد النومبر بوزيتيف، هاد ليكواسيون تنحلوها بهاد الشكل هذا. اكس تساوي هاد العدد ار، و اكس تساوي لوبوزي ديالو اللي هو موان ار. اذا هادشي اللي نجي نطبق انا نعتبر هادشي كامل اللي كاين هنايا بحال هو اكس، ننسى هاد الفالور ابسولي، خصني بعدا تا نحيد هاد الفالور ابسولي اللي على برا. داكوغ. دونك شتولي عندي هادشي اللي كاين لداخل ناقص 8 شنو تيساوي؟ نعتبر هادو كله هو اكس، هو هاد اكس اللي عندي هنا شنو يساوي؟ يساوي 5 او موان 5. يعني هادشي اللي كاين لداخل اما يساوي 5 ولا لوبوزي ديال 5 اللي هو ناقص 5. دونك 3x موان 4 موان 8 ايكال موان 5. داكوغ. مزيان. هاد ليكواسيون غادي نعزلو هاد الفالور ابسولي بوحدها في واحد الجهة، دونك تولي 3x موان 4 وناقص 8 نحولها للجهة الأخرى تولي 5 زائد 8 تولي هي 13. أنا زربت شوية هنايا عطيت هداكشي ديريكت، و هنا هاد لافالور ابسولي غادي تبقى في هاد البلاصة،
وناقص 8 إلا حولنا للجهة الأخرى تولي زايد 8. دونك واش غتولي عندنا؟ ناقص 5 زايد 8 إلا حسبناها، ناقص 5 زايد 8 راه هي 3. أنا زربت في هاد ليطاب، كتبت درت الكالكول مونطال ديريكت وعطيت النتيجة. ديما ملي تنحولو شي طيغ من جهة لجهة راه تنغيرو الإشارة ديالو، هادشي تنعرفوه. دابا هاد لي دو إيكواسيون نطبقو عليهم عاوتاني هاد القاعدة اللي طبقناها في البداية. دونك عندنا فالور ابسولي كتساوي واحد نومبر بوزيتيف، سافودير هادشي اللي كاين داخل يساوي هذا، وهادشي اللي كاين داخل يساوي لوبوزي ديال هذا. 3x moins 4 égale 13 و 3x moins 4 égale moins 13. او هاد او هي فين هاد نمشي ليكواسيون عاوتاني الثانية بنفس الطريقة، هادي تساوي 3 و هادي تساوي موان 3. 3x moins 4 égale 3 و 3x moins 4 égale moins 3. هنا ناقص 4 الجهة الأخرى تولي 3x égale 13 plus 4 و 3x ناقص 4 الجهة الأخرى تولي moins 13 plus 4. هنا moins 4 الجهة الأخرى تولي 3x égale 3 plus 4. هنا عاوتاني moins 4 الجهة الأخرى تولي 3x égale moins 3 plus 4. هنا هادي تولي 3x égale 17. 3x égale moins 13 plus 4 راه هي 9. باردون moins 9 ماشي 9. و دونك 3x égale 7 و 3x égale 1. هنا تولي x égale 17 sur 3. x égale moins 9 sur 3 c'est moins 3 إلا اختزلنا نلقاو moins 3. هنا x égale 7 sur 3. هنا x égale 1 sur 3. نقلبو على هاد لي سوليسيون اللي عاطينا في هاد الاختيارات. هاد لي سوليسيون اللي عاطينا في الاختيارات هما هادو. 1 sur 3 هي فين هي، 7 sur 3 هي فين هي، moins 3 هي فين هي، 17 sur 3 هي فين هي. دونك هنا ندير إطوال أو غندير كروغ. داكوغ. غادي نمشي ل 8. شنو عاطيني فيه؟ 8 عاطيني لونسومبل سوليسيون دو لينيغاليتي، عاطينا واحد لينيغاليتي. تخي بيان. حنا ملي تنبغيو نخرجو واحد لينيغاليتي فيها راسين والداخل كاين إكس، أولا واحد لينيغاليتي حتى بالنسبة لي زيكواسيون ماشي غير لي زينيغاليتي، إلا كان عندنا الغاسين والداخل ديالو إكس ولا فراكسيون ولتحت كاين إكس، أول حاجة تنحدد قبل ما نحل هاديك ليكواسيون ولا إينيكواسيون كنحدد الدومين دو ديفينيسيون. كاين واحد المجموعة ديال التلاميذ ما تيقراوش في السانكيام اني، و راه مهم خصكم تكونوا في السانكيام اني تبتو هاد النوع ديال لي زيكواسيون كيفاش تعاملوا معاهم. معليش. دونك بالنسبة لهادي دونك اون plus 3 égale أو bien inférieur à 5. أول حاجة غادي ندير هنا نحدد الدومين دو ديفينيسيون ديال لينيكواسيون. كنكتب الدومين دو ديفينيسيون دو ليكواسيون اي، كنكتبها. أنا ما غاديش نكتبها، نكتب ديريكتومون دي. راه هاد الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لينيكواسيون بحال الدومين دو ديفينيسيون ديال شي فونكسيون. ملي تبدا تحدد الدومين دو ديفينيسيون ديال شي فونكسيون راه نفس الطريقة. شنو تنجي ندير؟ x appartient r tel que كنمشي للغاسين، هداك الشيء اللي كاين تحت الغاسين شنو تندير ليه؟ خصو يكون كبار من زيرو بوزيتيف، وبالتالي الدومين دو ديفينيسيون هنا غادي يكون هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. دونك دي شنو تساوي x appartient r تيل كو 3 الجهة الأخرى تولي x كبار من موان 3. إذا الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحالة شنو هو؟ راه هو موان 3 بلس انفيني، موان 3 بلس انفيني. باش غادي ينفعني هاد الدومين دو ديفينيسيون؟ باش غادي ينفعني أنه ملي نحل هاد لينيكواسيون السوليسيون شنو تتكون؟ كتكون هي داكشي اللي خرج ليا بالنسبة لهاد لينيكواسيون انتر الدومين دو ديفينيسيون. باش تفهمو أكتر سالي الدومين دو ديفينيسيون كنمشي نكتب لينيكواسيون كنبدا نخرج فيها. خاص لي سوليسيون اللي غادي نلقاهم خصهم يكونوا كاينين هنايا مزيان. هاد لينيكواسيون باش نخرجوها عندنا هاد الجهة بوزيتيف وهاد الجهة بوزيتيف، دونك ما عنديش إشكال. ملي تنبغيو نحلو واحد لينيكواسيون ولا إيكواسيون فيها الغاسين عادة تنفكر أنني نحيد داك الغاسين. باش نحيد هاد الغاسين نرفع هادو بجوج أو كاري. هادي اللي رفعتها أو كاري يمشي لو كاري مع الغاسين تبقى ليا غير إكس بلس 3 يمكن نكتبها ديريكت، و 5 أو كاري سي 25. من بعد هاد 3 الجهة الأخرى تولي 25 موان 3
تولي هي 22 انا نزرب شويه. دونك شو اللي عندي دابا اس كتكون هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون انتر كندير لانترسيكسيون مع الدومين دو ديفينيسيون. هادي هي الحاجه اللي التلاميذ ما تيردوش على بال، ما تيكتبش هادي تيجي هنايا بحال هنا غيكتب لي غير موال انفيني 22 وهذا خطا. دونك كنشد السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي هي موال انفيني 22 وندير انتر مع الدومين دو ديفينيسيون اللي هو شنو هو موان 3 بلس انفيني. هنا إلا حسبنا هاد لانترسيكسيون مزيان موال انفيني 22 انتر موان 3 بلس انفيني، لانترسيكسيون راه هي ديك لا بارتي كومان اللي فيها دي نومبر كومان اللي كاينين هنا وهنا. إلا حسبنا هنايا لانترسيكسيون غادي تكون هي موان 3 22. إلا مشيتي رسمتي هادي دوز انترفال في شي مستقيم مدرج ولونتي هذا بلون وهذا بلون، البارتي اللي تلقى فيها الالوان بجوج راه هي هادي موان 3 22. بالتالي هادي راه تكون هي السوليسيون ديال لينيكواسيون. موان 3 22 نقلبو عليها هنايا فين عندنا هي هادي موان 3 22. دونك نختار سي. اما اغلب التلاميذ شنو تيديروا اللي ما تيجاوبوش ما تيديروش الدومين دو ديفينيسيون، كيجي هنا كيرفعو كاري كيوصل هنا. دونك هادي السوليسيون ديالها شنو تكون موال انفيني 22. دونك لا بليبار ديال لي زيليف في هاد لو تيست كياخدو هاد الاختيار وهذا اختيار خطأ. ها هو الصحيح. التلاميذ اللي تيختار هذا ما تيردوش بال، ما تيخدموش هاد الدومين دو ديفينيسيون. هو مهم ملي تيكون عندنا الغاسين والداخل ديالو كاين اكس، اولا ملي تيكون عندنا كسر وفي المقام كاين اكس، ديما رد البال. تري بيان. دونك نمشيو لكيسيون واحده اخرى. نمشيو لكيسيون 9. سي بون. كيسيون 9 شنو عطينا دي ليكواسيون، عطونا قال لي لونسومبل سوليسيون ديال هاد ليكواسيون، فوالا عطونا اختيارات. نكتبو هاد ليكواسيون 9 اون عندنا x à la puissance 3 inférieur à 5x au carré moins 6x. هذه كتبان لي ان ايكواسيون فيها دي بولينوم نجمعهم كله في هاد الجهه باش نخلي في بولينوم اما كبر من زيرو ولا صغر من زيرو. هادي هي لا تكنيك اللي تنحاول نديرو. دونك x à la puissance 3 moins 5x au carré plus 6x. مثلا نديبلاسيو لي تيرم on doit changer le signe inférieur égal à 0. هنا غادي تتبان ليا بولينوم او بيان ان ايكواسيون دو 3 دوغري. حنا تنعرفو يلاه نتعاملو مع لي زينيكواسيون دو 2 دوغري ولا بروميير دوغري. مي هنا شنو نقدر ندير؟ تيبان ليا نقدر نفاكتوريزي بها اكس. شتي ملي تتفوت ليكواسيون كتفوت دوغري 1 كتولي 2 ولا 3 ولا 4، ديما فكر تفاكتوريزي. الا فاكتوريزيتي راه غادي تجاوب. هنا تيبان لي واحد فاكتور كومان كاين هو اكس. دونك كندير اكس فاكتور اكس او كاري موان 5 اكس بلس. اذا الفاكتوريزاسيون تتبقى حتى هي تقنيه من بين التقنيات اللي تيساعدونا باش نحلو لي زيكواسيون بيان لي زينيكواسيون. دابا شنو غادي ندير؟ وصلت لهاد المرحله. ملي وصلت لهاد المرحله غادي نتوقف هنايا. دونك في الاول تنكتب اون سي تادير بيان سينيفي كو. ملي وصلت لهاد المرحله شنو ندير؟ غادي نمشي ندير طابلو تسين. ولكن قبل ما ندير طابلو تسين نشوف هاد الفاكتور فين تينعدم وهذا فين تينعدم. هذا ما عندناش فيه مشكل، راه تينعدم في زيرو، لانه ملي دير هادي ايكال زيرو اكس ايكال زيرو دونك راه باينه زيرو. نمشي هادي نشوف فين تنعدم. هنا غادي ندير اكس او كاري موان 5 اكس بلس 6 ايكال زيرو على حسب دلتا. دلتا شنو تيساوي؟ بي او كاري موان 4 خاص بي شنو هي موان 5 هنا ياك. On dit moins 5 au carré, moins 4 fois 1 fois 6 fois 1 fois 6. On a tous les 25, on a 24, 25 moins 24, c'est 1 كبر من 0. إذا عندنا دو سوليسيون. شنو يكون عندنا في لي دو سوليسيون؟ يكون عندنا x1 égale moins b plus racine delta sur 2a. غادي تكون موان 5 مع موان دونك غتكون لأن b هنا راهي موان 5 و a هي 1 و c هي 6. Donc, tous les 5 plus racine de 1, c'est 1, 2 fois 1, c'est 2, tous les 6 sur 2, là, il y a 3. x2, de même façon, de moins b moins racine delta, à la 2a. Radit tous les 5 moins racine 1, il y a 1, à la 2 fois 1, il y a 2, tous les 4 sur 2, il y a 4, 4 sur 2, tous les 2. Donc, d'abord, quelle est une solution? 3 et 2.
اذا هنايا خصنا نكملو نديرو طابلو د سين، لانه عرفنا فين تتالي اكس او كاري موان 6 اكس بلس 6. غادي نمشي هنايا ندير طابلو د سين. x فاكتور x au carré moins 5x plus. دونك هنا عندنا x، كندير هاد الفاكتور ديما هنا كنديرو x موان انفين بلس انفين، هاد لا لين ديما تنكتبو بهاد الشكل x موان انفين بلس انفين. بخومي دوزيام كاز دوزيام لين كنديرو هاد الفاكتور الاول ها هو x، والفاكتور الثاني هو هذا x au carré moins 5x plus 6. هذا تينعدم في زيرو وهذا تينعدم في هاد لي سوليسيون اللي لقيت 3 و 2. نرتبهم هادو لي سوليسيون ديال هذا وديال هذا نرتبهم، عندنا زيرو هنا، دو هنا، 3. ديما من الصغير الكبير على دروات. كندير خط هاك خط هاك فوالا خط هاك. بالنسبه لهاد الفاكتور فين تيتانولا في زيرو، نجي ندير هنا زيرو. هاد ليكسبرسيون فين تتانولا في 2 و 3، ندير هنا زيرو وهنا زيرو، صافي سانيل اون 2 و 3. بالنسبه لهاد البرودوي فين تيتانولا، البرودوي كيتانولا في الاعداد اللي تيتاني، يعني كناخذوا ملي تنبغي نعرف هاد البرودوي فين تيتاني، كنشوف هذا فين تيتاني وهذا فين تيتاني. اكس كيتاني في زيرو دونك حتى انا ندير زيرو، عاوتاني هذا كيتاني في 2 و 3 دونك حتى انا ندير زيرو وهنا زيرو. مزيان. دابا نديرو لي سين. هاد اكس رابح بحال مكتوبه ا اكس بلس بي، هنايا راه هي واحد و بي مكايناش، راه بحال هنا زيرو. كندير لو سين ديال هنايا، هنا راه بوزيتيف دونك هنا بلس بلس بلس، دونك لو سين ديال ديما تتكون دروات ديال زيرو، هنا موان العكس. هادي لقينا عندنا دو سوليسيون. كندير لو سين ديال ليكستيريور على برا هاد الزيروات، يعني هنا وهنا وهنا، والداخل ديال هاد لي زيرو كنديرو العكس موان. من بعد هنا عندنا برودوي، يعني هذا في هذا نشد هاد موان فوا بلس سي موان بلس فوا بلس سي بلس بلس فوا موان سي موان بلس فوا بلس سي بلس. دابا شنو خصني ندير؟ غادي نعطيه السوليسيون، دونك غتكون السوليسيون شناهي؟ كنا توقفنا هنايا. دابا خصني نشوف هاد ليكسبرسيون فوقاش غتكون صغر من زيرو، يعني فوقاش غتكون نيجاتيف. هاد ليكسبرسيون هادي راه هي هادي، فوقاش غتكون نيجاتيف غتكون هنا وهنا، يعني في الانترفال موان انفيني زيرو وفي الانترفال 2 3، يعني ندير موان انفيني زيرو داكوغ اونيون الانترفال الاخر اللي هو 2 3. علاش درت هنايا فيرمي؟ لانه عندنا هنا ايكال. اما هاد موان انفيني راه ديما تنديرو الانترفال اوفير. نشوفو هاد لا ريبونس فين عندنا حنايا بالنسبه لهاد الكيسيون. فوالا موان انفيني، فوالا هي هادي موان انفيني زيرو 2 3. دونك نجي هنايا نكوشي على داكوغ. فوالا مانتون غادي ندوزو للكيسيون 10. كيسيون 10 هي كاينه في باج وحده اخرى. قال لي دون لو طابلو سيفون اون دو لو سين دو ترينوم، عطاونا واحد الترينوم اللي هي هادي بي دو اكس ايكال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. قال على الترينوم شناهي؟ سي ان بولينوم دو دوزيام دوغري داكوغ. عطاونا الطابلو سين هو فين هو. ملي كنشوف الطابلو سين بي دو اكس يعني عندها دو سوليسيون، يعني ليكواسيون بي دو اكس ايكال زيرو d'après le tableau راه عندها دو سوليسيون اللي تيبانو ليا موان 3 5، يعني بي دو اكس سانيل اون موان 3 و سانيل اون موان 5، باردون سانيل اون 5، هادي 5 هادي. دونك هادشي اللي قريت في الجدول، غير تنشوف هنا موان 3 تحت منها 0 5 تنعرف ان هادي كتانيلا لي سوليسيون ديال بي اكس ايكال 0 راه هي موان 3 و 5. حنا هنا غادي نختارو، عطاونا تقريبا واحد 3 كيسيون في الكيسيون 10. قال لي لو سين دو نومبر ا، تيقصدو هاد لو نومبر ا، قال لي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. حنا في هاد الطابلو ملي تتكون بي اكس ايكال 0 عندها دو سوليسيون. ملي تنبغيو نوضعو لي سين اللي كيكونوا هنا ديولاج راه هما ديال ا، دونك مادام هنا عندنا بليس هنا بليس، يعني على الاكستير ديال هادي سا فو دير ا راه بوزيتيف. اي دونك هنا وهنا راه ديما تنديرو لو سين ديال ا داكوغ. نمشي للكيسيون الثانيه، لو سين دو نومبر بي قال لي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بالنسبه لهاد الكيسيون هنا ملي كنشوف الطابلو قلنا بي اكس راه عندها دو سوليسيون موان 3 و 5.
حنا متى تكون عندنا شي ايكواسيون على هاد الشكل عندها دو سوليسيون، راه هادوك لي سوليسيون ديالها لا سوم ديالو شنو كيساوي ناقص بي على ا. دونك نجمع هاد لي دو سوليسيون موان 3 بلس 5 هادو هما لي سوليسيون. كيفاش العلاقه ديالهم بين ا و بي و سي انه لا سوم ديال هادوك لي دو سوليسيون كيساوي ديما ناقص بي على ا، وناقص 3 زائد 5 شحال كتساوي؟ راه كتساوي جوج. دونك انا غادي نجي نكتب هنايا موان 3 بلس 5 ايكال 2، موان 3 بلس 5 غادي ندير ايكال 2، et en même temps لا سوم ديال لي دو سوليسيون شنو تيساوي؟ راه تيساوي هي ناقص بي على ا. 2 كي دايره بوزيتيف، هاد 2 دونك المفروض حتى هذا يكون بوزيتيف، ومادام هذا بوزيتيف ساشون كو ا دابخي هنايا بالنسبه لهاد لا لين ا راه بوزيتيف. دونك الا كانت ا بوزيتيف باش يكون هاد الكسر كبر من زيرو بوزيتيف خاص حتى هذا يكون بوزيتيف، وباش يكون هذا بوزيتيف خاص بي تكون نيجاتيف، باش تكون نيجاتيف مع موا تكون بوزيتيف. دونك بي راه نيجاتيف. لو سين دو نومبر سي، نمشيو دابا لو سين دو نومبر سي، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كنعرفوا البرودوي ديال لي دو سوليسيون اللي هما موان 3 5 شحال تيساوي موان 15. وعندنا طريقه اخرى باش نلقاو البرودوي ديال لي دو سوليسيون بالنسبه للبولينوم دو دوزيام دوغري، كنديرو سي اس سور ا. انا د موان 15 كيفاش تتبان ليا؟ كتبان ليا نيجاتيف، صافي دير هاد الفراكسيون راه ضروري تكون نيجاتيف لانه كتساوي البرودوي ديال هاد لي دو سوليسيون، وديجا ا عندي بوزيتيف. دونك باش يكون هاد الفراكسيون نيجاتيف خاص سي كيفاش خاصها تكون نيجاتيف. Et voilà, maintenant c'est terminé pour la première partie. Inch'Allah غادي deuxième vidéo غادي نديرو la deuxième partie باش نكملو هاد لو تيست دياغنوستيك. راه مهم، فيه بزاف د الحويجات اللي هما مهمين ومزيان. السلام عليكم.